السلام عليكم. قصة الإخوة بربروسا من القرصنة إلى السلطنة. الإخوة بربروس هم 4 أولاد لأحد فرسان السباهية العثمانيين، واسمه يعقوب، من جزيرة ميدلي لسبوسن شمال بحر إيجا. وهم على التوالي إسحاق، عروج المشهور ببابا عروج، وخير الدين ويسمى كذلك الخضر، وأصغرهم إلياس. أما لقب بربروس فقد أطلق في البداية على عروج ذو اللحية الشقراء، ومن ثم أصبحوا يعرفون بالإخوة بربروس. كان إسحاق ريس يعمل في التجارة البحرية بين مصر والشام والأناضول، وعمل معه أخوه عروج، وهناك لفت أنظار الأمير قرقود شقيق السلطان سليم الأول عندما كان واليا على أنطاكيا، فقد كان كثير الاهتمام بالبحارة ويعنى بشؤونهم، فقرب إليه عروج ومنحه عناية كبيرة. وفي إحدى أسفاره وقع عروج أسيرا في يد قراصنة جزيرة رودس، ومكث هناك مدة طويلة، لكنه تمكن أخيرا من الفرار وعاد لخدمة الأمير قرقود. وبعدها عمل لمدة قصيرة في خدمة السلطان المملوكي قانسو الغوري الذي أعجب به وجعله على رأس أسطول صغير في البحر الأحمر. لكن إقامته في مصر لم تكن طويلة، فعاد لخدمة الأمير قرقود الذي وجهه للجهاد في غرب البحر المتوسط على خطى كمال ريس. انطلق عروج بعد هذه النصيحة نحو اليونان، أغار على سواحلها وغنم منها الكثير، وعاد إلى ميدلي بعد غياب دام 11 سنة، ولقي إخوته هناك. بعد جلوس السلطان سليم الأول عام 1512 ميلادية وإعدامه لأخيه قرقود، أسف عروج لهذا الحادث الجلل ولفقدانه أكبر داعم له، وحينها فكر في الابتعاد عن المنطقة والتوجه حيث نصحه أميره، فشد الرحال صوب غرب المتوسط، وهناك تغير مسار حياته بالكامل. وصل عروج إلى جزيرة جربة عام 1512 ميلادية، وجعلها قاعدة ينطلق منها في غزواته البحرية ومخزنا لغنائمه التي يكسبها من القرصنة. وبعد مدة لحق به أخوه خير الدين، فتدعمت قوته أكثر وتوسع نشاطه في المنطقة. وفضلا على عملهم في الإغارة على السواحل والجزر والسفن الأوروبية، فقد سعى الإخوة بربروس لتحرير السواحل الإفريقية من الاحتلال الإسباني، حيث عملوا جاهدين على إنقاذ مسلمي الأندلس وترحيلهم إلى مختلف المدن المغاربية، ومن ثم أصبح هذا هدفهم الرئيسي، وأصبح شارلكان ملك إسبانيا ندهم الأكبر. في عام 1514 ميلادية حاول الأخوة بربروس تحرير مدينة بجاية، فقاموا بمحاصرتها، ولأن تحصينها كان قويا فشل في ذلك، بل إن عروج فقد ذراعه هناك، لكنهما تمكنا بعدها من فتح قلعة جيجل وجعلها قاعدة عسكرية إلى جانب القاعدة الرئيسية بجربة. بعث الأخوين بربروس بمجموعة من الهدايا الثمينة للسلطان سليم الأول، وهو بدوره أرسل لهما سفينتين كمكافأة على جهودهما. وبعد هذه المراسلات والهدايا أصبحت علاقة عروج وأخيه بالسلطنة العثمانية شبه رسمية، وأخذ وجه الصراع مع الإسبان يتغير ويأخذ طابع العداء بين الدولتين العثمانية وإسبانيا. لما اشتد الخطر الإسباني على مدينة الجزائر، فكر أعيانها بزعامة شيخ القبيلة الثعالبة وحاكم المدينة سالم التومي في الاستنجاد بالإخوة بربروس الذين أصبحوا على مقربة منهم، فأرسلوا لهم رسالة يطلبون نجدتهم،
وقد كان سكان المدينة ينتظرون بفارغ الصبر متى يصل الإخوة بربروس لإنقاذهم. كيف لا؟ وقد كانت الدولة العثمانية في ذلك الوقت تعتبر حامية حمى المسلمين في شتى أقطار العالم الإسلامي. سارع الإخوة بربروس للظفر بالمدينة قبل سقوطها، ومن المرجح أن المدينة كانت ضمن خططهم في تحرير السواحل الإفريقية من الإسبان، ذلك أنها تتوسط مدينتي بجاية ووهران، وإذا ما استقبل الإسبان احتلالها حتما ستزداد قوتهم وسيهدد تواجد الإخوة بربروس في المنطقة. انطلق عروج على رأس أسطوله من جيجل، وتمكن من فتح مدينة الجزائر وشرشال ثم دلس وتنس، وهكذا دانت له المنطقة كلها. لكن سالم التومي الحاكم الفعلي للمدينة لم يرضى بسيادة عروج وأظهر له العداء، فقاد حركة تمرد ضده، فما كان من عروج إلا محاربته للحفاظ على مكاسبه، واستصدر فتوى بإعدامه من علماء مدينة الجزائر، وتمت مبايعة عروج أميرا للجهاد وسلطانا على الجزائر. وعلى إثر هذه التطورات قاد الإسبان بتدشين حملة مضادة على مدينة الجزائر عام 1516 ميلادية بتحريض من يحيى بن سالم التومي وحاكم تلمسان. وعند وصول الحملة ميناء الجزائر تصدى لها الأتراك ومعهم الأندلسيون وبعض القبائل وأهالي المدينة، وتمكنوا من هزم الإسبان وردهم أعقابهم. وفي نفس السنة عاود الإسبان شن حملة أخرى، ولكن عروج ألحق بهم هزيمة نكراء، فكان لهذه الحوادث أن وطدت من سلطة عروج في مدينة الجزائر أكثر، والتي امتدت إلى مليانة والمدية. وبعدها اتجهت أنظار عروج غربا نحو تلمسان التي كان سلطانها متواطئا مع الإسبان، فقاد حملة إليها عام 1518، لكنها انتهت بمقتله هناك على يد الإسبان. وهكذا انتهت حياة عروج بسقوطه شهيدا في أرض الجزائر. كانت وفاة عروج بمثابة كارثة على خير الدين وأسطوله وعلى تواجدهم في الجزائر عامة، فقد استخف الإسبان بخير الدين واعتقدوا أنه مع وفاة أخيه سيتمكنون من قطع دابر العثمانيين في المنطقة. لكن خير الدين لم يستسلم للحزن والخوف، وانطلق في إكمال مشوار أخيه. وهنا يقول في مذكراته: لم يكن الوقت وقت إظهار الخور والضعف، بل لم يكن لنا وقت للبكاء. فكر خير الدين بربروس في طريقة يدعم فيها وجوده في الجزائر، فوجد أن السبيل الأمثل لذلك هو إعلان تبعيته للسلطان العثماني، فأقنع أعيان المدينة سنة 1519 ميلادية بالتوقيع على عريضة أرسلها للسلطان سليم الأول يطلب فيها اعتماد الجزائر كولاية تابعة للدولة العثمانية. فأجابه السلطان بأن أرسل له في العام ذاته فرمانا يقضي بتعيين خير الدين بيلربايا، وهو أرفع المناصب السياسية على الجزائر، ومعه الخلعة السلطانية والراية مع 2000 جند كشاري. ومنذ ذلك الحين بدأ الحكم العثماني بشكل رسمي في الجزائر. بعد أن أصبح حاكما على الجزائر، صار خير الدين بربروس يثير مخاوف شارلكان، فقام هذا الأخير بالتحالف مع عدة ممالك أوروبية والبابا لإعداد حملة صليبية مشتركة ضد الجزائر. فشكلت كل من إسبانيا، البندقية، البرتغال والبابا أسطولا من 600 سفينة أسندوا قيادته للأميرال المشهور أندري دوريا. التقى مع أسطول خير الدين بربروس في خليج بروزة، ودارت بينهما معركة دامية كان الانتصار فيها من نصيب خير الدين بربروس. أعجب السلطان سليمان القانوني بانتصارات خير الدين بربروس، كيف لا، وهو الذي انتصر على ملك إسبانيا الذي كان يحكم نصف أوروبا، فاستدعاه إليه واستقبله استقبال الفاتحين، وعينه قبطانا على الأسطول العثماني. ويصف خير الدين فرحته بهذا التعيين بقوله:
لقد كنت في غاية السعادة لتولي قيادة أكبر أسطول في العالم، ذلك الأسطول الذي يجعل أساطيل أوروبا مجتمعة عاجزة عن إلحاق الهزيمة به. خلف خير الدين بربروس ابنه حسن آغا نائبا له على الجزائر، وباشر مهمته الجديدة في البحرية العثمانية، وقد كان متقد الحماس دائم النشاط، حتى أنه فكر في تنظيم حملات إلى العالم، واقترح ذلك على الصدر الأعظم إبراهيم باشا، ولكن هذا الأخير الجديد رفض الفكرة، وقام بعدة إصلاحات في الأسطول، كما حقق الكثير من الانتصارات وفتح الكثير من الجزر والقلاع في شرق المتوسط وبحر إيجا. بعد هزيمة بروزا عزم شارلكان على رد الاعتبار لنفسه وجيشه، فقرر أن يقود بنفسه حملة على الجزائر، لكنه فكر في حيلة تسهل عليه المهمة، فعرض على حسن بن خير الدين بربروس التحالف معه وجعله ملكا على الجزائر. تظاهر حسن آغا بقبول العرض، وأرسل لشارلكان يخبره بأنه لن يتصدى لحملته، وذلك بعد أن أعد له العدة واستنفر كل الأهالي لذلك. وما إن دخل شارلكان المدينة حتى أصيب بالذهول من قوة الدفاع والاستبسال في القتال، وسرعان ما أدرك شارلكان استحالة تحقيق أي انتصار، فحاول التراجع ولم يتمكن إلا بعد عناء كبير، وبمساعدة قائده أندري دوريا استطاع النجاة بنفسه. وفي هذا الصدد يقول خير الدين في مذكراته إن شارلكان خلع تاجه من رأسه ورماه في البحر من شدة الغيظ، ولم يصل خير الدين بربروس إلا بعد أيام من المعركة. وكان لهذه الهزيمة صدى كبير في أوروبا اهتزت بسببه مكانة شارلكان، حتى أن بعض المصادر تذكر أنه ترك عرش إسبانيا واعتزل في أحد الأديرة. أما حسن آغا فقد لقب بالغازي بعد هذا الانتصار. بعد زوال أكبر خطر مهدد للوجود العثماني بالجزائر بتراجع قوة الإسبان وسياستهم في البحر المتوسط، تفرغ خير الدين بربروس لعمله في البحرية العثمانية كقبطان دريا، إلى أن وافته المنية عام 1546 ميلادية في مدينة اسطنبول، التي دفن بها بعد حياة حافلة بالمغامرات والانتصارات.